اهلا بكم، مرحبا بكم في episode الخامسة ل Let's Play Minecraft. باهي، ال episode اللي فاتت ركحنا الدار، الشبابك، وقلنا باش نمينيو، اما ما مينيناش خاطر ما لقيناش حتى mine، حتى mine صغير ما لقيناهوش. معناها ناخدو شوية شنو طيشنا سيفنا، نحطو هذا، هذي لنا، هذي لنا، هذي لنا، هذي لنا، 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 هكا نزيدو نصنعو torches، ناخذ sticks وشوية لوح، crafting table، هكا نحطهم جو نصنع باهي. باهي، تو منين نمشيو؟ هكا هكا. حيت عنا مثلا عنا زوز pickaxe. بصراحة لازمنا نلقاو حتى mine صغير، mine صغير. أرنب. مين لازمنا mine صغير. وزاد ملازمناش نضيعو الدار، كان ضيعنا الدار. فما أرنب سمعت حسو ما يمسجش اهو. تيموت اعطاني كان XP. ايه مشبعة هي بالارنب. يا ربي، المهم هاي نشوف صعب يفرلي، ما نحبش اني نضيع الدار، يفرلي باش نروح ونعمل حاجة اخرى في ال episode هذه. يا عنا برشا، نحن ناكلو من شوي، نزيدو نجوعو قبل. يا هالبلاصة منين سباونينا أول مرة. فرغني نقتلكيش. باهي تو نجريو نروحو باش نعملو حاجة أخرى غير الماي. ولا يظهرلي باش نعمل، مش باش نلوج على mine، يظهرلي باش نعملو اني ال mine، يظهرلي نعملو اني ال mine خير. به اي عاد شبينا تحسنا. يظهرلي مش منه، شبينا تحسنا كلي في الليفانا. مشكلة. هاي من نكملو هكا. هاو البحر، لا نجيو. صح، وين هو دارنا؟ وين؟ هيك من غادي، هاي من غادي. دار فيه. زعما نعمل فيه الدار تاع مين؟ خمم. شنو نعمل؟ نعملوها كي الدار متاع الخدمة، نعملو فيها مزرعة، نعملو فيها مين صغير. وانا نرجع للدار الاخرى. لازمنا دروج حق. دروج منين نحن نطلع؟ نمشي نهزو كل شيء. نهزو شوية دجاج ولا هكا. استنى، نجموش نصنع بوفي وحيدة. شنو نهزو؟ بالا او نهزو شنو؟ مسحة، معناش نصنعو من قلت مسحة. نحطو كل شي هكا وهكا شوية. نصنعو من ستيكس هكا. نزو معنا ال seeds نمشيو. حيت شبينا جا. احباني كل هذا باش نروحو نرقدو. من هوني الشمس صحيح، نروحو نرقدو. مشكلة. أبي قمر طلعت، نطلع الفوق. الشمس يا حبيبي محلاها الفاز، كنا نتفرجوا عليه. غروب الشمس. الجو زي بكري، ما نرقدوش من المغرب نحن. قمرة طالعة، الشمس هابطة، طالعة هابطة، نرقدو معنا. نهبطو لوطة ونمشيو كيف ما نقولو نحن الدار متاع الخدمة. مش منا. نجريو نجريو في ساعة في ساعة. انتهي انتهي. معناش حديد، معناها باش ترسينا نخدمو على البحر. هاكم باش تعرفوا كيفاه نخدم على البحر. عشان نوريكم كيفاه. باهي 31 كعب باهيين. نجيو هك. ونجيو هكا هكا. نجيو هكا. باهي تو نعملو لها هكا. باهي تو نزرو فيه. نزيدو نلمو شوية seeds. نعملو في المزرعة باش نصنعو الخبز. خبز نصنعو قمح باش نصنعو خبز. طيعات ياي هلقينا هذايا ما يفرني باش نصنع كل الوحيدة متاع الكتب. من بعد كي نروح معادش فما صحيح يزي شوية بومخ اي normal. نعملو bookcase وحدة. باش بين فماش seeds. بنزل محلها دوري باش ما تجيش خاطر دارك كاكا. به هكا يزي. نجيو لنا نعملو يفوري باش نزيد نحطب. راكم باش تعرفوا عليه. اللوح كيف ما يجي خاطر باش نصنع sticks، برشا sticks باش نصنع بهم دروج. مش نقعد ديما هكا. كمل نحط برشا برشا برشا. ايجي انتي. وان شاء الله نلقاو على الاقل شوية حديد ان شاء الله. نحطو crafting table في الدار هذية. لنا اصنعوا برشا sticks الكل نصنعو به sticks. راكم باش تعرفوا عليه. هكا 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 وهكا نصنع هكا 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 وهكا هكا. يزي به. نختار بلاصة. ولا نهزو هكا. حشنا كان نحنا ده هكا وشك وشك. اش نقول لكم كيف به هكا. اوب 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 هكا نصنعوهم زوز. حطوهم لنا ونهبطوهم معانا. حطوهم لنا تك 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 لا تك تك. سمعنا الماكلة وكل شيء. يح هذه وقتها تذكرت. مش باش نقعدو فيها. نقولكم مش باش نعمل. هذه هي نحن، وهذه نعملو هكا، نكملو نهبطو. نحطو اشياء، لقينا شوية coal. نحيو.